الآن نلتمس من صاحب الفضيلة الشيخ المفتي محمد غلام سرور المظاهر أن يقوم بخطابة القيم. الحمد لله الذي وفقنا هذه الساعة المباركة والذي اجتمعنا في هذا الاحتفال الميمون، والصلاة والسلام على رسوله النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه، أو كما قال عليه الصلاة والتسليم. أيها الطلبة الأعزاء، أنا مسرور جدا الآن لأنكم تخطبون باللغة العربية والإنجليزية، وينبغي لنا أن نشكر منظم الاحتفال ورئيس الجامعة ورئيس هذا الاحتفال، لأنهم يجتهدون في هذا الاحتفال جهدا كثيرا. أيها الطلبة، إن العلم الديني فيه فضيلة كثيرة، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم عن عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه: خيركم من تعلم القرآن وعلمه، أو كما قال عليه الصلاة والتسليم. وكما قال الشاعر في فضيلة العلم: وذو العلم حياة بعد موته، ذو العلم حياة خالد بعد موته، وأوصاله تحت التراب رميم. ذو العلم حياة خالد بعد موته، وأوصاله تحت التراب رميم. وذو الجهل ميت وهو يمشي على الثرى، وذو الجهل ميت وهو يمشي على الثرى، وذو الجهل يمشي على الثرى، يظن من الأحياء وهو عديم. أيها الطلبة الكرام، أوصيكم بتقوى الله وبالاجتهاد في العلم وبتلاوة القرآن كثرة. وبذا أختم كلمات، وآخر دعوانا الحمد لله. ما شاء الله. الآن نلتمس من صاحب الفضيلة الشيخ مولانا امتياز القاسمي أن يقوم بخطابة القيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده.